صباح النور البنات، كي صبحتوا؟ ça va بخير هانيين، اموركم مزيانه؟ ابدا. شكرا للناس اللي ماشي معايا وشكرا للناس اللي معايا. المهم دابا ماشي الموضوع ديالنا، دابا قجوي جاية نقاد شوية فراتي ونقادو شي شوية الحالة. وهي لبسات اليوم كيفاش جاتكم البنات؟ فراسكم انا ما واكلاش، يلا غناكل دابا، اقسم بالله الا غادي نفطر دابا. بسم الله. ديال بطاطا فرماج. شوفوا لي التفاعلات كيفاش جاو انيقين ياك وجاو واعرين وصافي. ديما غادي نبقى ندير غير هاد التفيرات بحال هكايا. حتى اللون عجبني. 4:30 انا عاد كنفطر. مشي عطا الله اختي. كبيدات دابا ساليت الضفيرات، كليت عاودت شعري شي شوية ياكم. دابا غادي نديرو الشفيرات، نغيرو شي شوية الملامح ديال وجهنا، غادي نديرو الشفار ومن بعد صافي من بعد نشوف عاوتاني فين نمشيو. بنات يلا دخلت دابا للدار. المهم لقيتوني يلا صبنت الحويجات درتهم في النشاره يتنشروا، ودابا غادي نحيد عاوتاني حيت في راسكم بقات لنا 4 ايام وغادي نرحلوا للدار الجديدة ان شاء الله. الدويره اللي خدينا البنات غادي نرحلوا ليها. المهم خصني نهز الحوايج اللي غندي والحوايج اللي ما غنديش. عرفتوا لو وريتكم واحد البيت واش على حوايج. شوفوا شحال خصكم، شحال خصها تعزل بعدا هنايا في هادي خصني نعزل حيت صاوبت لنا ال dressing في الدار الاخرى. هاد العلاقة بعدا عندي فيها الحوايج دابا كلشي مرون، عرفتوا كلشي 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 هادشي كلشي خصو يتحيد، هادشي كلشي غادي نحيد بعدا. ويلي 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 على فضيحتي طاحت ليا، ويلي على شوهتي، ويلي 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 ويلي. قلت لكم هادشي كله اللي ما غاديش نستعمل غادي نحيدو. بزاف الحوايج ما كنتش كنسخى بهم، ما كنبغيش نحيدهم، ولكن دابا obligé هي ضروري خصني نقص الحوايج بزاف. خصني نقص الصبابط ديال ال talon حيت ما بقيتش كنلبسهم، راهما هادو كاملين بيني وبينكم غادي نقصهم. حيت انا من النوع اللي عزيز عليا الحاجة تبقى عندي ديكور كنشوف فيها احسن من نبقى كنشوف فيها احسن من نستعملها فراسكم. ايوا يا اختي راك التماره. البنات حاولوا عليا، راه ما يمكنش، راه impossible. شوفوا الواتساب البنات حاولوا عليا، راه التليفون غادي يتبلوكا. انت يا اختي قولوا لي دابا انايا كي غندير نجاوبكم نتوما كاملين، يعني الا ما جاوبتكمش ما تقلقوش مني باش تعرفوا الضغط دابا ديال التليفون كيفاش. شوفوا راه ما يمكنش، راه واحد الكمائل ديال الميساجات كيوصلوا في الواتساب. شوفوا بعدا انا كنحماق عليكم، كيوصلوني الميساجات. اويلي يا البنات صافي تبلوكا الواتساب، صافي تبلوكا. عرفتي راه ما يمكنش، راه الميساجات بقاو طرن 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 تتبلوكا الواتساب. هاي البنات حاولوا لي على الانستغرام.